أحد مراجعنا الكبار، ولا أذكر ولا أريد أن أذكر اسمه. هذا المرجع الكبير كان عنده حالة روحية عالية. أوقات يقعد يفكر يا عمي أنا يوم القيامة شو بيصير فيه، ويبكي لصعوبة الموقف بين يدي الله سبحانه وتعالى. في إحدى الليالي شاهد في الرؤيا في المنام، شاهد في الرؤيا أن الناس جاء في يوم المحشر، كل الناس جاءوا، فتحت أبواب الجنة. هلا هو كونه من العلماء، مين بده يحاسب العلماء؟ الإمام الصادق. الإمام الصادق واقف على باب الجنة، طلع هيك بده يقف بالصف، طبعا لا يوصل الدواء ولا إله. شاف الصف طويل، طلع مين؟ لقى أول واحد بعده عم يتناقش مع الإمام الصادق، شاف الشيخ المفيد. يعني الشيخ المفيد بتعرفوا قديش في بيننا وبينه؟ 1100 سنة. يعني قديش في عندنا علماء وفقهاء ومجتهدين ومراجع من الشيخ المفيد لهلا، هودي كلهم بعدهم واقفين بالصف. الإمام الصادق بعده موقف الشيخ المفيد، ليش افتيت هيك؟ ليش عملت هيك؟ ليش سويت هيك؟ بيناقشوا، هذا صح، هذا غلط، هون قصرت، هون ما قصرت، حساب حقيقي. بقول اطلع هذا المرجع إلى باب آخر، فوجد عليه باب واسع يقف عليه الإمام الحسين سلام الله عليه. ولقى كثير من الناس عم بفوتوا من باب الإمام الحسين. مين هن؟ الناس الدواويش، معترين، مساكين، ما كان عندهم عمق علمي في الحياة الدنيا، لكن كل شيء كان عندهم بحب الحسين. قل له حسين بيعطي ماله، لزيارة الحسين حاضر يضحي، بس قل له حسين يعني مقياسه في الحياة حسين. هؤلاء الناس المعترين البسطة الدواويش كلنا رايحين إلى الجنة، والإمام الحسين بفوت، انت فوت انت فوت انت فوت إلى آخره. بيطلع براسه مشروع انه احسن شيء تلقط بواحد من هؤلاء المساكين وتفاهم انا وياه. بيمسك واحد، هلا هذاك المسكين طبعا ثيابه، هلا رؤية هي مثلا ثياب دواويش فوق فقير ومعتر، وهو عالم عمامي وجبه وعباية كل شيء مهم، هم حاطط ريحة حلوة والى اخره. اجى قال له ليك بتتبادل انا وياك بالثياب؟ قال له ايه؟ جاي اخذ الثياب الفقير ولبسها هو واعطاه الثياب العالم. هلا لما اعطاه الثياب العالم، هذا الفقير وين لازم يوقف؟ بصف العلماء حتى يتحاسب. هو وين بده يفوت؟ بده يفوت بين المعترين اللي بيحبوا الحسين مشان يفوت على الجنة. بلش يقدم الصف، يقدم يقدم يقدم، وصل لوين؟ على عتبة الجنة. قال لك حأزمط، ما حط اجره جوا الامام الحسين، ضربه على ظهره وقال له حبيبنا انت عند الامام الصادق هوني.